بسم الله الرحمن الرحيم. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. لكل محروم من الذرية وعنده مشاكل في العقم وعدم الإنجاب، خيرات الحسين، عطاء الحسين قدرت أن تساهم وتساعد هواي عوائل محرومين من الأمومة ومن الذرية. مركز تخصصي على مستوى العراق يقدم جميع الخدمات بالمجان لجميع المرضى العراقيين اللي يتمنى يكون عنده ذرية وطفل. مركز عبد الله الرضيع التخصصي لمعالجة حل مشاكل الحمل وتأخر الإنجاب في مستشفى السفير التابع للعتبة الحسينية المقدسة. راح يستقبل المرضى من محافظة كربلاء والمحافظات الأخرى لحل مشكلة العقم تحت إشراف كوادر طبية تخصصية في هذا المجال. بعد ما كان الألم والحرمان مسيطر على حياتهم، قدر مركز عبد الله الرضيع أن يعيد البسمة والفرحة من خلال نجاح أكثر من 250 عملية تلقيح وبنسب نجاح عالية. تكون مراجعة مركز عبد الله الرضيع من يوم السبت إلى الخميس، وراح تكون الخدمات الطبية والصحية من عمليات التلقيح الاصطناعي والمختبرات والعلاجات. كل هاي الخدمات راح يستفاد كل واحد محروم من الذرية، وكل هاي الخيرات من خيرات الإمام الحسين مدفوعة الكلفة من العتبة الحسينية المقدسة ولجميع المرضى العراقيين وبالمجان.